السلام عليكم، أنا رغد بكشان. حنتكلم عن Fermentation of Cocoa، تخمير بذور الشوكولاتة. Cocoa bean fermentation is a spontaneous process. ليش قلنا spontaneous process؟ طيب، أي شخص يبغى يخمر بذور الشوكولاتة حيسويلها بيئة معينة وخلاص يسيبها هي سبحان الله تنتج ميكروبات معينة. هي عن طريق إنتاج هذه الميكروبات سبحان الله تزيد درجة الحرارة، بعد هذه المرحلة تنتج ميكروبات ثانية معينة. يعني ما يحتاج هو أي تدخل، ما يضيف ميكروب. عشان كذا قلنا هي spontaneous process driven by an unordered microbial succession of a wide range of yeast, lactic acid, acetic acid bacteria, or some aerobic spore-forming bacteria, various species of filamentous fungi. هنتكلم طبعا عن البروسيس بالضبط في سلايد ثانية. طيب، حنتكلم عن composition of cocoa، مكونات بذور الشوكولاتة. طبعا في ناس كثير أول ما تيجي كلمة شوكولاتة في راسهم خلاص طريق سمنة، طريق سكريات، يعني يجي في بالهم أضرار أكثر من منافع. فأنا حطيت هنا صورة توضح بالضبط المكونات. البروتين تحتوي على 14%، وهذه كمية يعني جيدة. الكربوهيدرات 45%. الفات طبعا يعتبر healthy fat 3%، وتحتوي على كافيين، فيتامين د وفيتامين بي وفيتامين B2، وكمان زنك. وتحتوي على مينرال مرة كثير زي البوتاسيوم، منغنيز، مغنيسيوم، فوسفورس. طبعا إذا كانت العملية خالية من أي contamination ثانية، عملية التخمير حق بذور الشوكولاتة إذا كانت خالية من أي contamination حننتج قطع شوكولاتة مرة غنية يعني بالقيمة الغذائية حقها. السلام عليكم، معاكم رهف العبيدي. راح أتكلم عن الفيرمنتيشن بروسيس، عملية التخمر. حبوب الكاكاو الجافة المخمرة هي المادة الخام الأساسية لإنتاج الشوكولاتة. حبوب الكاكاو الخام هي غير صالحة للأكل بسبب أن مذاقها مر والطعم غير مستصاغ، يعني الطعم جدا ما هو لذيذ، فيجب معالجتها. قبل معالجتها هذه الشوكولاتة ذات المذاق الجيد والنكهة الكاملة لازم نسوي لها علاج أو نعمل لها عملية تخمير. هذه عملية التخمير بتكون بالكاكاو الطازج. راح ناخد الكاكاو الطازج هذا، بعدين بنجفف حبوب الكاكاو المخمرة، بعدين بنحمصها. وهذه عملية التخمير حبوب الكاكاو تلعب دور مهم في تحديد تركيب ونكهة الشوكولاتة، وبكذا هي أساس عملية صنع الشوكولاتة بأكمل، اللي هي عملية التخمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشكل موجز ومفيد لشرح موضوع علاج تخمر الشوكولا سأكون معكم أنا ميعاد الزهراني. علاج تخمر الشوكولا. حبوب الكاكاو المستخدمة في إنتاج ألواح الشوكولا لها تأثير على المنتج النهائي. لوح الشوكولا أحد منتجات المصب مع طريقة معالجة بسيطة. ألواح الشوكولا تضفي على الحلويات نكهتها ورائحتها. التخمير خطوة حاسمة في إنتاج نكهة الكاكاو. المواد المستخدمة في هذا البحث هي حبوب الكاكاو لينداك بأنواعها المختلفة. اشتمل تباين التخمير على علاجين: أولاً إضافة اللقاح التدريجي A1، ثانياً إضافة اللقاح في وقت واحد في بداية التخمير A2. بعد فترة تخمير مدتها 120 ساعة تمت معالجة حبوب الكاكاو المخمرة في ألواح الشوكولا. تم إخضاع ألواح الشوكولا الناتجة للتحليل الحسي، والذي تضمن تقييم طعم البني الداكن والمرارة والحموضة مع استخدام محتوى البوليفينول في ألواح الشوكولا. في الاختبار أظهرت النتائج أن المعاملة A0 A1 A2 قللت من المذاق المر والحامض على التوالي. يحتوي A0 A1 A2 على أعلى محتوى من البوليفينول
في المقابل، لوح الشوكولا المفضل وفقا للوحه كان مصنوعا من حبوب الكاكاو المعالجة ب A1. الله وبركاته. أنا رضوان المعينة حتكلم عن وجود الميكروبات during fermentation. أول ميكروب هو اليست. Yeast grow well in acidic environment and low oxygen levels, such as the beginning stage of fermentation. In these early stages, yeast are very important in paving the way for further fermentation by bacteria. They convert sugars such as sucrose, glucose, and fructose into ethanol and CO2, decrease the acidity in the pulp by using up citric acid, and produce aromatic compounds which contribute to the chocolate aroma and are important to development of flavor. In order to deal with fluctuation in bean conditions, some yeast produce weak organic acid to buffer fluctuation, such as the pH. Yeast are also responsible for degrade pulp and producing enzymes that break down pectin. This creates cavities in the cocoa where air can flow. However, increased airflow along with the increase in pH and concentration of alcohol eventually kills the yeast. الخميرة هي بتنمو جيدا في البيئات الحمضية ويكون مستوى الأكسجين فيها منخفضة. كمان في الحال في المراحل الأولى بيصير من التخمير. في المراحل المبكرة تعتبر الخميرة مهمة جدا في تمهيد طريق للتخمير بواسطة البكتيريا. اللي بيصير إنه بيحول السكريات مثل السكروز والجلوكوز والفركتوز إلى إيثانول وثاني أكسيد كربون ويقلل الحموضة في اللب عن طريق استخدام حمض الستريك وينتجوا مركبات عطرية تساهم في رائحة الشوكولاتة، وهي مهمة في تطوير النكهة. وكمان من أجل التعامل مع التقلبات في الظروف. تنتج الخميرة أحماض عضوية ضعيفة للتقلبات عازلة مثل درجة الحموضة. الخميرة مسؤولة في تحلل اللب وإنتاج الإنزيمات وتكسر البكتين. هذه بتخلق تجاويف في الكاكاو ممكن تتدفق مع الهواء، ومع ذلك بيحصل في هذا التدفق المتزايد للهواء بيزيد من درجة الحموضة وتركيز الكحول ويقتل الخميرة في النهاية. ثاني ميكروب حيكون اللاكتيك أسيد. Lactic acid in bacteria begin to grow with pulp and sweatings are degraded and drained and the yeast are dying. The main function of lactic acid bacteria is to metabolize pulp sugars, glucose and fructose, and straight to produce lactic acid and acetic acid, ethanol and methanol. The production of lactic acid and acetic acid contribute to the decrease in pH. Lactic acid bacteria have also been thought that contribute to yeast ability to use straight as a carbon source. These products are good for acetic acid bacteria growth and allow them to convert ethanol into lactic acid, releasing it as a byproduct for eventual cocoa bean death. نتكلم عن بكتيريا حمض اللبنيك. تبدأ بكتيريا اللاكتيك تبدأ بكتيريا حمض اللاكتيك في النمو عندما يتحلل اللب ويتم تجفيفه وتموت الخميرة. تتمثل الوظيفة الرئيسية لبكتيريا حمض اللاكتيك هي استخلاص سكريات اللب زي الجلوكوز والفركتوز لإنتاج الحمض اللاكتيك وحمض الخليج والإيثانول والميثانول. يساهم مع إنتاج اللاكتيك وحمض الخليج في انخفاض درجة الحموضة. بيعتقد أيضا أن البكتيريا حمض تساهم في قدرة الخميرة على استخدام السترات كمصدر للكربون. هي منتجات تعتبر جيدة لنمو البكتيريا وتسمح لها بتحويل الإيثانول لحمض الستيك وإطلاق الحرارة كمنتج ثانوي للموت النهائي لحبوب الكاكاو. أما ثالث نوع اللي هو أسيتيك أسيد bacteria. Towards the end of fermentation, the presence of yeast and lactic acid bacteria decline and the fermentation becomes more aerated. This condition can therefore lead to the development of lactic acid bacteria. This bacteria
oxides ethanol to lactic acid, and also further oxide the lactic acid to carbon dioxide and water. These organisms are metabolized due to the acetylation of cocoa beans at high temperature, which cause diffusion and hydrolysis of protein and cotyledons. Acidic bacteria, primarily from pressure of chocolate flavor. These include members of genus Lactobacteria as well as Glucose. بيقول بكتيريا حمض الخليكية تكون قرب نهاية التخمر، ينخفض وجود الخميرة، وبكتيريا حمض اللاكتيكوس بحكمها من التخمر وأكثر تهوية، وبالتالي يمكن أن تؤدي هذه الظروف إلى تطوير بكتيريا حمض الاستيك. تعمل هذه البكتيريا على أكسدة الإيثانول وتحويله إلى حمض الاستيك، كما تعمل على أكسدة حمض الاستيك إلى ثاني أكسيد الكربون والماء. يتم استخلاف هذه الكائنات الحية بسبب تحمض حبوب الكاكاو في درجة حرارات عالية، مما يؤدي لانتشار وتحلل البروتينات والفلقات. تشكل بكتيريا حمض الحليب أساساً في سلع نكهة الشوكولاتة، عادة بتخش في نكهة الشوكولاتة، وتشمل هذه الأعضاء من جنس Lactobacteria bacteria. Spore forming bacteria. High temperature and increase in pH along with increased aeration leads to development of Arabic spore forming bacteria of the genus Bacillus that includes Pluminous, Bacillus licheniformis, Bacillus subtilis, and Bacillus aureus. The Bacillus spp found during Arabic phase of fermentation have been found to responsible for flavoring of chocolate. Arabic spore-forming bacteria of chemical compound that acidity of some times of flavoring if fermentation continues for too long. نتكلم عن البكتيريا الهوائية المكونة للأبواق، تؤدي درجات الحرارة المرتفعة وزيادة الأسر الهيدروجينية. لجانب زيادة التهوية بيحصل تطور البكتيريا الهوائية المكون للجيلاتين من الجنس العصوي، وبتشمل الباسيلس والبرومينس والباسيلس ليتشينفورمز والباسيلس سبتلايز والباسيلس. وجد خلال مرحلة الهوائية للتخمير أنها هي مسؤولة عن النكهة. باسيلس اللي تعد الشوكولاتة. تشكل البكتيريا الهوائية المكونة للأبواق مركبات كيميائية تسبب الحموضة بعض الأحيان، أو تسبب النكهة إذا استمرت في التخمير لفترة طويلة. أما النوع الأخير filaments fungi are also found in the well-aerated parts of the fermented mass. They may cause hydrolysis of some of the pulp and produce acids, but are not considered important in microbial succession of the filaments of the pulp and produce acid, but are not considered important microbial succession of the filaments. Fungi مثال Aspergillus and Mucor are the most present in fungal population to the end of the fermentation. These fungi cannot grow at temperature higher than 45 Celsius, but can isolate at temperature of around 50 Celsius. البكتيريا الفطريات الخيطية توجد في الفطريات الخيطية أيضا في الأجزاء الجيدة للتهوية من الكتلة المخمرة، حيكون تسبب التحلل المائي لبعض اللب وتنتج أحماض، ولكن لا تعتبر مهمة في التعاقب الميكروبي. لكن من الفطريات الخيطية هي الأهم، هم الأكثر تواجد في التجمعات الفطرية حتى نهاية التخمير. لا يمكن أن تنمو الركموز هذه الفطرية في درجات حرارة أعلى من 45 درجة مئوية، لكن يمكن عزلها عند درجة حرارة 50 درجة مئوية. هذا الجدول بيوريك في الأيام كيف بتطلع الميكروب. هذا الجدول بيوريك في الأيام كيف بتطلع الميكروبات. في اليوم الأول حيكون اليست واللاكتيك أسيد، واليوم الثاني للثالث تقريبا اللاكتيك أسيد بكتيريا، من اليوم الرابع إلى الثامن سبور فورمز ومولد. معكم اشتياق. اليوم بتكلم عن البنفيت. طيب أول حاجة chocolate and cacao are the point score of the bioactive substance such اللي هو polyphenol whose benefit are the beneficial human healthy. تعتبر عندي الشوكولات والكاكاو مصدر قوي للمواد النشطة بيولوجيا، زي عندي اللي هي نفس ما قلنا المادة اللي هي البايوفينول. بتفيد هذه إيش فوائدها؟ إنها بتحافظ على صحة
الإنسان. The review focus on the many process the highest effect on the chocolate quality. وبتركز هذه المراجعة على العمليات الرئيسية إنه يكون لها أكبر تأثير على جودة الشوكولاتة. طيب during cacao process amount of the bioactive substance can be lost and the final cacao produced have the flavor their quality. وقال لي إنه تفقد هي كميات كبيرة من المواد النشطة بيولوجيا، وإن هي تحتوي على منتجات بتقلل عندي من جودتها. وكمان إنه لما بتقلل عندي هذه الآثار غير مرغوب فيها زي إيش بتقلل؟ زي يعني تقليل المواد النشطة بيولوجيا، إنه زي النكهات عندي غير مرغوب فيها، من خلال إيش؟ من خلال توحيد الممارسات الزراعية اللي بيطبقها من مزارعو الكاكاو في توليد الشوكولات، ومن خلال تحسين التكنولوجيا في عملية الإنتاج الشوكولات إنه finally صار عندي حماية للمستهلكين من ضرورية تنفيذ الأنظمة، وإنه يكون عندي يعني جودة للأغذية وللسلامة من الإنسان. شكراً.